الفيديو اللي فات اتكلمنا عن خطوات زيادة رأس المال، وعرفنا ان الموضوع لما بيتعلق بمشاركة افكارنا مع ناس تانيين ففي كتير مننا بيبالغوا في تقدير المخاطر اللي ممكن تحصل نتيجة ده. لما بيكون عندي فكرة حلوة بيكون عندي الرغبة بس في الاحتفاظ بيها لنفسي، لان برضو بيجيلي احساس في ان كل الناس اللي حواليا منافسين ليا، وانا بس ممكن اخسر فكرتي دي بالمجرد الكلام عنها معاهم. بس على فكرة في أسباب منطقية بتوضح إن ده ممكن يحصل، ولكن بنسبة قليلة جدا. وطبعا أنا مش بقولك إنك تبقى ماشي بتقول لكل الناس حواليك عن فكرتك بس لمجرد إن فكرة سرقتها هي بنسبة قليلة. تعال أقولك، مفيش سبب واحد يخليك تخبي أفكارك لدرجة توقيف نموها ونمو أعمالك وجهودك على التنمية عامة. اولا الموضوع بيتطلب مجهود كبير جدا جدا علشان تبدا اي عمل تجاري جديد، ومن بين كل الناس اللي بيتصادف معاهم وجود افكار عمل كويسه، فان نسبه صغيره او قليله بس اللي بتفكر فعليا في اتخاذ خطوات بدائيه، والنسبه دي ممكن تكون 1% بس. ومن ال1% دول ممكن برضه 1% بس اللي بيكمل في الخطوات اللي بدأوها. لو جينا عملنا عملية حسابية بسرعة كده هيتضح ان واحد بس من كل 10,000 هياخد فعليا خطوات بدائية ايجابية عن افكاره لتنميتها. وبعدين انا بقولك ان ده بمعناه انك لو اتكلمت عن خططك، لو اتكلمت عن افكارك مع اصدقائك، مع دايرة اسرتك، مع دايرة عيلتك، فان احتمالية ان حد يسرق فكرتك هي قريبة جدا للصفر. فانا استنتاجي هنا ان مفيش اي سبب حقيقي يمنعك انك تشارك اللي بتحاول تحققه مع اسرتك، مع اصحابك، مع عيلتك. سامع حد بيقول حاجة؟ حد بيقول انت بتتكلم عن مشاركة الافكار مع الاصدقاء مع العيلة، لكن اللي عايزينك تشرحه هو مشاركة الافكار مع المستثمرين المتوقع منهم الاستثمار، واللي عندهم كل الوسائل لسرقة فكرتك لان هم فعلا بيدوروا على افكار. المرة التانية التفكير والتمثيل ده عن المستثمرين مش حقيقي في اعتقادي، لان المستثمرين مش بيدوروا على افكار، المستثمرين بيدوروا على شركات تكون عندها فكرة بينت القدرة على تحويل فلوس المستثمر ل10 أضعاف قيمتها. وعايز أقول لك على حاجة، يعني لو أنت مستثمر وبتفكر بدماغ استثماري، تفتكر لو لقيت رائد أعمال صاعد ومعاه فكرة والفكرة دي حلوة، إيه اللي يخليك تروح تدور على رائد أعمال تاني يقوم هو بنفس الفكرة؟ أنا حطيت نفسي مكان المستثمر لقيت إن ده تضييع وقت. لو كنت محتاج استثمارات فشارك أفكارك وخطط عملك مع المستثمرين. وبالمناسبة ما بنسمعش كتير على إن المستثمرين بيجمعوا فريق للعمل على فكرة، لأن السبب البسيط لده هو إن دي شغلانة رجل الأعمال نفسه، يعني شغلانتك أنت مش المستثمر. هتلاقي ان الشخص المستثمر دايما عايز يشوف الباكج كاملة، يعني الخطوات العملية والفنية والفريق وخطة الفريق كله على بعض، مش بس يشوف ويسمع عن الفكرة. في الاخر لو قلت واتكلمت عن فكرتك للشخص الواحد ده من ال10,000 او للمستثمر اللي عايز يسرق فكرتك، فتفتكر ايه اسوأ حاجة ممكن تحصل؟ هيكون عندك منافس قدامك بمجرد انجذاب عيون كتير من الناس والشركات لأعمالك، واللي هيكونوا عايزين ياخدوا حصة من السوق بتاعك. المنافسين هيكونوا حواليك في كل مكان ومش بينجوا غير الأصلح. فإيه الفرق اللي ممكن يعمله إن يكون عندك منافس أول بدري شوية عن نزولك للسوق؟ وده اللي احنا بسببه بنخاف إننا نتكلم عن فكرة عملنا، لأننا بكل بساطة بنكون عايزين ننزل السوق بالفكرة دي الأول. كونك الأول هي ميزة، هتجيب ارقام مبيعات عاليه وحلوه جدا في الاول لانك هتكون اول من قدم الخدمه او المنتج ده في السوق، ولكن بسرعه جدا هتلاقي ان في منافسين بيظهروا لك بيقدموا نفس الخدمه، بيقدموا نفس المنتج، ففي الغالب مش هتلاقي ان في فايده كبيره جدا بكونك الاول. عارف الأسوأ بقى؟ كونك الأول ساعات بيكون في مخاطرة كبيرة جدا لأنك بتستثمر كتير جدا من الوقت، من الفلوس، في حاجة جديدة لسه محدش اختبرها قبل كده ولا اتجربت قبل كده، وكمان ممكن السوق نفسه ما يكونش لسه جاهز ليها. فكونك التاني أو التالت هي في الواقع ممكن تكون ميزة، لأنك هتشوف اللي منافسينك بيعملوه صح وإيه اللي بيعملوه غلط. وبرضو تاني مش بقولك انك تكون ماشي ومعلق في ظهرك فكرتك وشرح نموذج عملك، ولكن برضو مش بقولك انك ما تشاركش افكارك مع المستثمرين، مع الاصدقاء، مع القرايب. زيادة رأس المال بتاخد وقت، مفيش وقت محدد، ولكن بتاخد كام شهر.
يعني من الوقت اللي بتحط فيه خطة العمل وبتحدد استراتيجيتك للبحث عن رأس مال، وبعدين تبدأ في الاجتماع مع المستثمرين المحتمل إن هم يستثمروا، وبعدين على وقت تأمين الصفقة وحصولك على الفلوس. الموضوع ده بكل بساطة بياخد من 6 ل 9 شهور. فيعني لو انت فكرتك او مشروعك احتاج لراس مال علشان تبدأ، فانت الافضل ليك انك تفكر اكتر من مرة قبل ما تسيب شغلك او عملك الحالي، لحد لما على الاقل تعرف امتى هتستلم وهتاخد التمويل تقريبا. كمان لازم تبقى عارف ان زيادة راس المال نادرا بتكون لحل مشكلة شخصية كبيرة او فورية. فلو كنت انت محتاج لراس مال خلال يوم او اتنين او في الوقت الحالي علشان تحافظ على مشروعك عملك القائم بالفعل، او لبدء عمل او مشروع او فكرة بسرعة لحل موقف شخصي او انساني، فالافضل ليك انك تدور على طرق تانية تجيب منها المبلغ المطلوب بطرق اسرع او فورية. من معظم المناقشات اللي اتعملت مع رجال الأعمال مع رواد الأعمال الصاعدين، تندهش من إن معظمهم بيوصف زيادة رأس المال على إن هي النجاح الأخير، وإن خلاص ده وقت التفكير والانتقال لمرحلة جديدة لمشروع مختلف، ويحسسك إن دي نهاية الدنيا للمشروع القديم. بس زيادة رأس المال سواء كنت بتبدأ مشروع تجاري أو بتحاول توسع في مشروعك الحالي، هو في الحقيقة بداية العالم لمشروعك لعملك. فبمجرد ما بتجمع الفلوس اللي هتستثمرها بيبدأ عليك الضغط في انك تحط خطة تكون جاهزة للتنفيذ، وبعدين بتبلغ طبعا بعملية منتظمة المستثمرين عن ايه الخطوات اللي خدتها وعن ايه وصلت له من اهداف وايه حققته من نتائج. في حاجة تانية برضه هتلاحظها ممكن معظم رواد الأعمال بيقعوا فيها، وهي بمجرد حصولهم على التمويل بيبدأوا على طول ياخدوا مرتبات عالية وكبيرة، وعادة في الغالب الموضوع المفروض ما يمشيش كده، لأن السبب هو إن المستثمرين بيكونوا عايزين يزودوا عائد الاستثمار لأقصى حد، وطبعا كل ما هتقلل الصرف من الشركة على مرتبك ده هيوفر من رأس المال كتير للاستخدام على تمويل أنشطة تانية تزود فرصك في النجاح وتحقيق عائد أكبر، فبكده حصولك على مرتب أقل ده بيزود أكتر على مساهمتك في نجاح الشركة. كمان لازم تبقى فاكر ان ده في صالحك، خاصة لما تكون في المرحلة دي معاك جزء كبير من اسهم الشركة، فده يخليك فعليا بتساعد على انك تكون قاعد او واقف على كوم تخيلي من الفلوس، اللي لما يجي عليك الوقت المناسب وحبيت تبيع شوية اسهم او كل اسهمك في الشركة، ده هيخليك تبقى قاعد فوق كوم حقيقي من الفلوس. فزيادة رأس المال هي مش بس إنجازك العظيم الجبار في إنك نجحت في تبيين وتوضيح رؤيتك للمستثمرين وإقناعهم بالمراهنة عليك وعلى فريقك وعلى مشروعك، بل هي خطوة أولى في رحلة طويلة الأمد.